يا وائل الدحدوح وصلت الرسالة، قوة وألم وجروح معلش يا غالي. يا وائل الدحدوح وصلت الرسالة، رغم الوجع بالروح معلش يا غالي. صالح الجعفراوي صوتك وصل ملايين، دولة الغزاوي شارة نصر حملي. صالح يا جعفراوي صوتك وصل ملايين، جولة الغزاوي شارة نصر حملي. غزة الأحرار الأبطال من خفة الثوار كانوا الشرف غالي. من غزة الأحرار طلوها الأبطال من ضرفة الثوار كانوا الشرف غالي.